حبيبي بقول لك ايه، تعرف الشيخ ده؟ والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله من هنا لحد بكره الصبح يا جدعان، والله ما شاء الله. انت اسمك ايه يا حبيبي؟ اسمه أحمد محمود مهدي. احمد محمود. طب ده مين؟ انت مش عارفه؟ طيب انت قلت الايه الشيخ بتاعته، عبد الباسط عبد الصمد. يعني انت عارفه مسافه ما شفت الصوره كده على طول عرفته؟ انت عندك كام سنه عشان تعرف الشيخ عبد الباسط؟ عندي 10. 10 سنين وعارف الشيخ عبد الباسط بجد؟ بس ايه الحلاوه دي؟ انت ممكن تقولها لي تاني معلش؟ عايز اسمعها، انا بحب الشيخ عبد الباسط خالص. قولها لي تاني معلش. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. لا يا جماعه لا، شنو ايه بس صوت 10 سنين؟ لا انت بتتكلم بجد؟ انت 10 سنين. سوره الضحى برضو باسم الشيخ ده، تعرفوا مين ده؟ والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. يا حبيبي راسك يا ابني، راسك يا ابني، ابوسها وابوس راس ابوك وابوس راس عيلتك كلها بجد. هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخوانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. ربنا يحميك ويحرسك ويكتر من امثالك. بالله عليك حافظ حاجه تانية للشيخ محمود شحات؟ اي حاجه تاني؟ وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. الله عليك يا مولانا، يا مولانا، الله عليك، الله يبارك يا ابني. يا جدعان انا في حضره عملاق بقى، ده بقى انت مش هتعرفه. انت عندك 10 سنين تعرفه ازاي؟ ده مين؟ وشروه بثمن بخس دراهم معدودة الله وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه وعسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. انا كده يا عم. طب ممكن تقول لنا حاجه تانية للشيخ سيد سعيد؟ بالله عليك سمعهم كده. إذ قال يوسف لأخيه يا أبت إني رأيت
ابني اقعد معاك لبكره، والله ما ازهق منك يا ابني. يا ابني انت انت ما عندكش صفحه على النت؟ طيب ما بتنزلش القران ازاي؟ ده مين؟ وجعلنا الليل والنهار آيتين الله الله. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرا. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر يا جدعان. بنفتتح سنه 2025 انا عليك، انا اسف. ده مين بقى يا حبيبي؟ والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. الله اكبر الله اكبر يا ابني، الله اكبر عليك يا اخي. انا اسمع الحلقه دي، انا اسمع الحلقه دي كل يوم، كل يوم ادخل على الصفحه واسمع الحلقه دي. انت القارئ احمد مهدي، اعرفوا الاسم ده كويس يا جماعه. 10 سنين، 10 سنين، بقول تاني 10 سنين. انت انا عايزك بس كده تسال نفسك، شوف بقى ال10 سنين اللي حواليك بيعملوا ايه، وشوف ده، وشوف الفرق بقى. هل انا ينفع اعمل رياكشنات وش بجد، ولا انفع اتنطط جنبه؟ ده انا لو اعرف اطير جنبه هطير من كتر الفرحه بجد والله العظيم. ده عملاق لازم كوكب الارض يسمعه. ربنا يبارك فيك، يحفظك باذن الله. الحلقه دي تجيب كام مليون مشاهده مثلا؟ زي ما انت عارف يعني 20. 20 مليون اقل حاجه والله يا ابني، دي اقل حاجه يا ابني.